الآن التمس من ضيوفنا الكرام القارئين المقرئين أخانا الفاضل القارئ المحترم المجود عمر الدماريسي فليتفضل مشكورا ويريحنا بقراءة القرآن العاطرة فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. ما شاء الله ما شاء الله. خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت. ما شاء الله ما شاء الله. أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. ما شاء الله. ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. جميل جميل يا شيخ. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله.
ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. الله بصوتك ما شاء الله. جميل جميل يا شيخ. جهنم يصلونها وبئس القرار. ما شاء الله ما شاء الله. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله بصوتك. جميل جميل يا شيخ. الله عليك ابو محمد. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة. ما شاء الله ما شاء الله. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. اللهم زد فزد. وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
الله الذي خلق السماوات والأرض الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء. جميل جميل يا شيخ. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه. وإن تعدوا نعمة الله
يزيدك الله يفتح عليك بإذن الله رب. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام الله يفتح عليك يا ام الحاج سيد. واجنبني وبني أن نعبد الأصنام ما شاء الله ما شاء الله. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس
تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. ما شاء الله ما شاء الله جميل جميل يا شيخ. بارك الله في صوتك. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر
رب اجعلني مقيم الصلاة رب اجعلني مقيم الصلاة رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله جميل جميل ما شاء الله أحسنت جميل. سبح اسم ربك
ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى صدق الله العظيم.